اهلا وسهلا بكم حبايبي مع مريومة للتريكو الكروشيه. في الفيديو دوت هنتعلم مع بعض غرزة جديدة تريكو، غرزة قطرات الماء. شكلها اهيت، الشكل ده سهلة وبسيطة، وزي ما احنا شايفينها كده شكلها جميل جدا. الغرزة بتقبل القسم على 4 زائد غرزة أو زائد 1 أو من مضاعفات الرقم 4 زائد 1. هي الغرزة عبارة عن 12 سطر، بس سهلة وبسيطة خالص زي ما احنا شايفينها كده. هنبتدي كده بقى من السطر الأولاني، هبتدي معاكم. حبايبي أنا ابتديت ب33 غرزة، ودول كام وحدة؟ ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. ال8 في 4 ب32، وزودت غرزة بقوا 33 غرزة. فأنا ابتديت هنا 33 غرزة وعملت 3 سطور بليسيه، غرزة معدولة وغرزة مقلوبة بالشكل ده كده. وابتديت أشتغل بقى، هشتغل السطر الأولاني 4 غرز مقلوبين، ادي 1 2 3 4 لفة غرزة عدل 3 غرز مقلوبين، 1 2 3. وهكرر تاني من أول لفة غرزة عدل 3 مقلوب. السطر كله هيتكرر كده من أول اللفة كده 2 كده 3. أعمل لفة غرزة عدل 3 مقلوب، 1 2 3. أكرر تاني لفة غرزة عدلة 3 مقلوب، 2 3. هكرر كده لغاية آخر السطر. يا حبايبي هنهي السطر بقى بلفة واحدة عدل 4 مقلوب. زي ما ابتديت 4 مقلوب هنهي 4 مقلوب، ودايما زي ما انا ابتديت في بداية الشغل بنهي في آخر الشغل. هقلب الشغل بقى. السطر التاني حبايبي بقى هشتغل المقلوب مقلوب والمعدول معدول زي ما انا شايفاه في الشغل قدامي. ال4 المقلوبين بقى قدامي في ظهر الشغل معدولين، ادي كده 3 كده 4، والغرزة اللي كانت معدولة بقت مقلوبة، يبقى واحدة مقلوبة. اهو حبايبي، والتلاتة المقلوبين اللي كانوا في دي الأول نعمل اللفة الأول مقلوبة اهي، بعد كده التلاتة اللي كانوا مقلوبين هيبانوا هنا معدولين، 1 2 3. اشتغل بقى. ادي الغرزة المعدولة هتبان مقلوبة، واحدة مقلوبة، جيب الفتلة كده، ادي اللفة 3 عدل 1 2 3، واحدة مقلوبة، لفة 3 عدل، واكمل كده لغاية اخر السطر. السطر التالت بقى 4 غرز مقلوبين، ادي 1 2 3 4، غرزتين عدل 1 2 3 مقلوب، 1 2 3، واكرر بقى 2 عدل 3 مقلوب لحد اخر السطر. ادي كده 2 عدل 3 مقلوب، 2 عدل
تلاتة مقلوب، واكرر حبايبي بنفس الطريقة ديت بقى 2 عدد 3 مقلوب لغاية الاخر. وبنهي السطر حبايبي، السطر التالت بنهيه بغرزتين عدل 4 مقلوب، 1 2 3 4. هقلب الشغل بتاعي، وبرضو هشتغل حسب ما انا شايفة قدام الشغل، المعدول معدول والمقلوب مقلوب. 2 3 4، ده يعتبر السطر الرابع. وبعدين غرزتين مقلوبين، 1 2 3 معدول، 1 2 3 غرزتين مقلوبين، 1 2 3 عدد، واكرر بنفس الطريقة ديت كده لغاية اخر السطر الرابع. ده السطر الرابع، اخلص لغاية اخر السطر. السطر الخامس بقى هنشتغل 4 غرز مقلوبين، 1 2 3 4. بعد كده هوت فيه ونعمل غرزتين مع بعض في غرزة واحدة معدولين، ادي 2 مع بعض غرزة واحدة كده معدولين. بالشكل ده كده. وبعد كده اكرر مرة تانية كده غرزتين مع بعض معدولين، هعمل بعد كده 3 غرز مقلوبين، 1 2 3. هكرر بقى بعد كده غرزتين مع بعض في غرزة واحدة معدولين، 3 غرز مقلوبين، 1 2 3. ارجع الفتلة واعمل غرزتين مع بعض وغرزة واحدة معدولين، اجي الفتلة قدامي واعمل 3 غرز مقلوبين، 1 2 3. وهنهي برضو حبايبي ب2 غرزتين مع بعض معدولين و4 مقلوب. ده نهاية السطر. هكرر كده بقى لغاية الاخر، لغاية اخر السطر الخامس. السطر السادس برضو هعمل المعدول معدول والمقلوب مقلوب، 4 غرز اهو معدولين، 2 3 4 غرزة مقلوبة، 3 غرز معدولين، 1 2 3 غرزة مقلوبة، 3 غرز معدولين، 1 2 3. وهمشي كده طبعا لغاية اخر السطر. يا حبايبي كده انا خلصت الوحدة اهي، كده تعتبر الوحدة خلصت. لكن احنا عايزين نعمل زي ما احنا عاملين هنا اهو، بين كل وحدتين في وحدة. فانا هعمل بين كل وحدتين هنا وحدة تاني هنا، ده هيختلف بقى من اول السطر رقم 7 اللي احنا هنشتغله دلوقتي. السطر السابع بقى هنشتغل غرزتين مقلوبين، ادي 1 2 زي ما اشتغلنا في البداية الاول، بس بدل 4 مقلوب هنشتغل 2. وبعد كده في لفة غرزة عدل 3 مقلوب، 1 2 3. واكرر تاني من اول لفة غرزة عدل 3 مقلوب، 1 2 3. لفة غرزة عدل 3 مقلوب، 1 2
تلاتة، وهكذا لغاية آخر السطر. وهنهي السطر بقى بلفة واحدة عدل، 2 مقلوب زي ما ابتدينا هنا، 2 مقلوب اهو كده حبايبي. هنهي كده لفة واحدة عدل، 2 مقلوب. السطر التامن بقى هشتغل برضو زي ما انا شايفة الغرز قدامي، المقلوبة مقلوبة والمعدولة معدولة. يعني هنا اهو في غرزتين معدولين، وبعدين في غرزة مقلوبة، وفي لفة هاخد اللفة، وبعد كده في 3 غرز عدل اهو، 1 2 3 غرزة مقلوبة، ادي اللفة، 3 غرز معدولين، وهكمل لحد اخر السطر بنفس الطريقة دي. السطر التاسع بقى حبايبي هنشتغل برضو غرزتين مقلوبين، ادي 1 2 غرزتين عدل، 1 2 3 مقلوب، 1 2 3. اكرر بقى غرزتين عدل، 1 2 3 مقلوب، 1 2 3، وهكذا غرزتين معدولين، غرزة سهلة جدا جدا، 3 مقلوب، 1 2 3. وهنهي السطر بغرزتين معدولين، وفي الاخر خالص غرزتين مقلوبين. السطر العاشر يبقى حسب ما انا شايفه الشغل قدامي، ادي اول غرزتين معدولين، وبعدين في غرزتين مقلوبين اهو، 3 غرز معدولين، 1 2 3 غرزتين مقلوبين، و3 غرز معدولين، 1 2 3، وهكذا لغاية آخر السطر. خلاص 2 مقلوب 3 معدول، 2 مقلوب 3 معدول. السطر رقم 11 بقى حبايبي هشتغل غرزتين مقلوبين، ادي 1 2، وبعدين غرزتين مع بعض وغرزة واحدة معدولين اهو زي ما عملنا قبل كده، ادي غرزتين اهو مع بعض كده وغرزة واحدة معدولين، وبعدين 3 مقلوب، 1 2 3 غرزتين حبايبي مع بعض في غرزة واحدة معدولين اهو بالشكل ده، وبعد كده 3 غرز مقلوبين. السطر كله بنفس الطريقة دي، ادي 3 اهو مقلوبين. ارجع الفتلة واعمل الغرزتين دول اهو، شايفينها ده هما بتوع الغرزة بقى عشان يلموا على الغرزة من فوق اهو كده، 2 مع بعض، وبعد كده 3 مقلوب، 1 2 3. خلاص نكمل بقى لغاية آخر السطر. هنهي السطر حبايبي بقى بغرزتين مع بعض في غرزة واحدة كده اهو معدولين، وبعدين غرزتين مقلوبين. السطر ال 12 بقى هشتغله ده آخر سطر حسب الشغل اللي انا شايفاه قدامي، ادي غرزتين معدولين، 1 2، في غرزة مقلوبة اللي هما الاتنين مع بعض، وبعدين 3 غرز معدولين، 1 2 3 غرزة مقلوبة، 3 غرز عدل
1 2 3 غرزة مقلوبة 3 غرز عدل 3 غرز عدل 1 2 3 وهكمل كده بقى لغاية آخر السطر ويكون دوت آخر سطر في الغرزة. وده حبايبي شكل الغرزة اهو. هنبتدي بقى نكرر مرة تانية من أول السطر رقم 1 لحد السطر رقم 12 بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها دي اهي. ادي شكلها جميلة اهيت، قطرات الماء اهي، بسيطة وسهلة خالص خالص، مفيهاش أي صعوبة في الشغل. نشير بقى مع أصحابنا ومع أصدقائنا علشان الكل يستفاد والكل يتعلم. وشكرا لكم حبايبي ولمتابعتكم وربنا معاكم.